سلام بنات، مرحبا بكم في القناة نتاعكم. اليوم جبت لكم فيديو شوية مختلفة. كانت واحد الاخت طلبت لي هاد la vidéo نتاع les rangements de maquillage، وجيت نوريكم كاع les rangements de maquillage اللي عندي و est-ce que ينفعوكم ولا لا. ريحوا معايا بنات حتى la fin، نوريهم لكم بال détail وكذلك les prix تاعهم. اول rangement de maquillage خواتاتي واللي هو هذا الاسود، كنت شريته كانوا مازال كيبداو يبانوا هاد les rangements de maquillage. شريته في الاسود، كاين في البلاستيك وكاين هذا. انا هذا كيما نقولوا ما كنتش عارفه باللي جاي خشبي، هو خشبي لكن الخشب تاعو يبان كيما البلاستيك. ورحت غسلته، من بعد كي غسلته شغل تبوق لي هنايا، خسر لي شوية، وهاد les taches اللي كنتو تشوفوا فيهم ما يتنحاوش. donc هذا شوفوا كيفاش يجي داير منا، شفتوا كيفاش تبوق لي. donc هذا خواتاتي اللي عندها كيفو attention تغسلوه. والبنات اللي مازال ما شراوش ما نصحكمش تشريو rangement نتاع الخشب parce que ما تقدروش تغسلوه، وكي تغسلوه راح يتبوق لكم bien sûr. voilà خواتاتي، راني عمرته لكم شوية à peu près باش تشوفوا كيفاش يجي. تقدروا تحطوا فيه les pinceaux، تقدروا تحطوا فيه les produits تاعكم، كذلك منا تحطوا les pinceaux. donc هو pratique، يرفد بزاف تاع الحوايج، لكن للاسف انا ما شريتش تاع البلاستيك. نتوما كي تشريو خواتاتي شريو تاع البلاستيك parce que هاد les rangements صراحة يفيدوكم. ننتقلوا الان les rangements الاخرين اللي عندي. تاني rangement خواتاتي واللي هو هذا كما كتشوفوا فيه وفيه مراية. انا تكسرت لي المراية، راح نوريه لكم. كذلك هذا بزاف pratique ويرفد، و le prix تاعو كنت شريتو 1000 دينار. الاول كنت شريتو 90,000 وهذا كنت شريتو promotion 1000 دينار. راح نجبدو ونوريه لكم. voilà كيفاش يجي هذا خواتاتي، منا تحطوا les rouges à lèvres، منا عنده القجور كبار تاع الصح كبار يرفدوا، يعني حاجة مليحة، يرفدوا لك les rouges à lèvres، يرفدوا لك le fond de teint، يرفدوا لك كامل واش تحبوا. راح نعمرو ونوريه لكم. المراية تكسرت لي هاد le côté، le côté الاخر ما تكسرتش. كنت منحيه هاد المراية والمشكل درت كارثة، كنت حاطه le lisseur وكان سخون وما فقتش به، كنت حطاتو هنايا ودابت لي، heureusement ما دارتش كارثة. donc بصح هذا خواتاتي بزاف بزاف شباب، هذا بزاف pratique، يعني يرفد لكم بزاف وكذلك سهل للغسل. voilà خواتاتي كنعمروه كيفاش يجي بزاف pratique، يرفد بزاف حوايج. يعني هنا عندنا les rouges à lèvres، يرفد لنا بزاف les BB crème، la crème nourrissante et cetera. هاد le produit هذا ما كنتش هضرت لكم عليه، هذا بزاف هايل، هذا يغسل les pinceaux، كاش نهار نهضر لكم عليه. voilà donc هاد le rangement هذا le deuxième rangement تاعي اللي كنت شريتو 1000 دينار جزائري. ثالث واحد خواتاتي عندي هذا l'organisateur تاني تاع جواهر، على ما اظن هذا مخدوم في الجزائر parce que من قبل كنت نشوف، oui هاوليك made in Algeria، بزاف هايل هذا، c'est le meilleur par rapport لي من قبل. هذاك ما عجبنيش بزاف، بصح هذا عجبني، هذا شباب بزاف خواتاتي. علاش؟ parce que البلاستيك تاعو جاي قاصح بزاف. راح نوريه لكم كيفاش يجي داير. قبل ما نوريه لكم نسيت باش نوريكم هنايا كاين بزاف تاع les modèles هنا، يعني نتينا تختار ما هو الموديل اللي يوالمك. انا نهار شريتو مش شفت كاع les modèles، شريتو خلاص. c'est parce que راه يبان لكم ولا لا. voilà شوفوا كيفاش يجيو دايرين، يعني عندك ما تختار. هذا خواتاتي السعر تاعو كنت شريته من عند plutôt من عند حانوت عادي جدا، كنت شريته 1400 دينار على ما اظن، ولا 1045، 1450 دينار جزائري، 145. donc هذا كنت شريته مع الوالا، كذلك كانوا مازال كيظهروا. حاليا والله ما على بالي شحال راهم يديروا، لكن يتباعوا partout، يتباعوا même عند جوميا. جوميا شوية غاليين les prix تاعهم. راح نفتحوا ونوري لكم كيفاش يجي داير. voilà كيفاش يجي داير في هذا ال couloir. هنا يقلقني parce que ما يرفدش حوايج بزاف. هنا نحطوا les rouges à lèvres، هنا des pinceaux ولا اي حاجة تحتاجيها، هنا كذلك نحطوا des crèmes، وهنا نحطوا واش تحبوا. راح نعمروا ونوريكم كيفاش يجي. voilà خواتاتي، كعمرنا le rangement تاعنا كيفاش جا، يعني يرفد بزاف حويجات، تحطوا فيهم الحويجات، يعني باش ما يقعدوا لكمش مبعثرين منا ومنا، تلقاوهم منظمين كيما نقولوا. هو منظم، وصراحة منظم، عنده ما يرفد. le défaut تاعو يعني يرفد شوية الغبرة، mais هذا جاي ساهل للغسيل، ماشي كيما le premier اللي وريته لكم. راح ننتقلوا le rangement اللي موراه. le rangement اللي موراه خواتاتي يجي في هذا الكارطون الكبير كما راكم تشوفوا فيه. يجي كبير بزاف. Voilà، راح نفتحه لكم ونوريه لكم. Voilà كيفاش يجي خواتاتي. من الفوق راني معمراته، لكن راح نفتح لكم القجوره تاعو كيفاش يجيو. Donc هذا كنت شريته عند جوميا، شريته 1800 دينار جزائري ولا 1850 دينار جزائري. برا خواتاتي لقيته ب 1500 دينار جزائري فقط. هذا بزاف pratique، والحاجة اللي فيه مليحة كما راكم تشوفوا les produits راهم لداخل والغبار ما يلحق لهمش، يرفد لكم بزاف les produits. راح نقرب لكم باش تشوفوا مليح. Voilà، يرفد بزاف les produits. الحاجة المليحه فيه يتغلق، وهنا ماني دايرة والو، بالعاني خليت القجور فارغين باش تشوفوا كيفاش يجيو كبار، يعني يرفدوا دنيا، يرفدوا لكم بزاف حوايج. هذا c'est le meilleur فيهم، ما نكذبش عليكم. يعني اللي حابة تشري rangement واحد ننصحها باش تشري هذا، parce que يرفد بزاف وكذلك ما يرفدش الغبار. والان راح ننتقلوا les rangements الصغيورين نوريهم لكم. في les rangements الصغار كذلك كنت شريت هادو تاع les cotons-disques وكذلك تاع les cotons-tiges، كنت شريتهم من عند جوميا. بزاف هايلين خواتاتي هادو، يرفدوا les cotons-disques تلقاهم قدامك، وكذلك les cotons-tiges شابين بزاف يرفدوا les cotons-tiges، يعني جايين pratiques و plus facile تلقاهم قدامك. هادو كنت بارطاجيتهم معكم، ما شفيتش على les prix تاعهم. اللي حاب يعرف le prix تاعهم يرجع la vidéo تاع لي شريت من عند جوميا. هادو les boîtes تاعهم رميتهم ما خليتهمش. Voilà، هنا نكون وريت لكم كامل les rangements. راح نوريكم كيفاش نحطهم فوق la coiffeuse باش تديو واحد الفكرة. Voilà خواتاتي، هذا الاول اللي وريته لكم راني حطيته في les tiroirs باش يرفد لي الحويجات هكا اللي نحتاجهم، وهادو حطيتهم فوق القجور نوريهم لكم كيفاش يجيو. Voilà، هادو درتهم واحد فوق واحد وهذا قدامه والاخر، parce que هادو تقدروا تنحيوهم كما كنتو تشوفوا فيهم، تقدروا تنحيوهم وتحطوهم فوق la coiffeuse. والاخر التالي راني حطيته هنايا فوق la coiffeuse. Voilà خواتاتي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. تهلاو في رواحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله تبقاو على خير.